السلام عليكم. في الفيديو اللي فات شفنا كيفاش نحسبوا لا ليميت تاع فونكسيون فيها راسين كاري lorsque x tend vers un nombre fini a. في الفيديو هذايا في الدوزيام بارتي باش نشوفوا كيفاش نحسبوا ليميت دون فونكسيون راسين كاري lorsque x tend vers l'infini. لهنا فما دو كا باش تعرضنا باش نلقاو كل مره اون فورم انديتيرميني من نوع، وفي كل كا باش نشوفوا كيفاش نحيو لانديتيرميناسيون. تبعوا معايا مليح. اول اكزامبل limite lorsque x tend vers plus l'infini تاع racine carré 8x carré moins 3x plus 1 moins x. كما كل مره اول حاجه نعملوها ان نعوضوا الاكس بالبلس لانفيني، لكن هنا قبل بالله نحب نفسر لكم حاجه. 8x carré moins 3x plus 1 هي فونكسيون بولينوم. شفنا في درس نتاع ليميت دي فونكسيون بولينوم اللي ليميت تاع فونكسيون بولينوم جوست ناخذوا الليميت تاع المونوم دو بلو دوغري. دونك ليميت تاع 8x carré moins 3x plus 1 هي بيدها الليميت نتاع 8x carré معناتها بلس لانفيني، والموان x tend vers moins l'infini. دونك بلس لانفيني moins l'infini هي فورم انديتيرميني. به دونك موجودين في كا نحسبوا في ليميت تاع فونكسيون راسين كاري lorsque x tend vers plus l'infini ولا moins l'infini كيف. دونك اكزامبل اخر نجمو نخدموا moins l'infini وحدكم. لقينا une forme indéterminée plus l'infini moins l'infini. شنو هو الحل لهنا؟ الحل تو سامبلومون كي تجينا كا كيما هكا ان نخرجوا اون فاكتور في وسط الراسين كاري، نخرجوا اون فاكتور x puissance 2. شوفوا كيفاش. دونك limite quand x tend vers plus l'infini de 8x carré moins 3x plus 1 moins x égale limite lorsque x tend vers plus l'infini في وسط الراسين كاري باش نجيو نخرجوا x carré en facteur. دونك 8x carré كي نخرج منها x carré تقعد لي 8. 3x كي نخرج منها x au carré باش تقعد لي 3x sur x carré. علاش؟ خاطر كي نعاود نعمل ديفلوبمون x carré fois 3x sur x carré simplification par x carré ترجع لي 3x. وال1 كي نخرج منها x au carré en facteur تقعد لي 1 sur x carré. دونك ديما نقسم par x carré ونخلي moins x واحد. واضحه؟ ما فيها حتى شيء. égal limite lorsque x tend vers plus l'infini نعمل جوست لهنا simplification صغيره x carré fois 8 3x sur x carré باش تولي 3 sur x بعد ما عملنا simplification par x و 1 sur x carré تقعد والموان x تقعد. شنو نلقاو من بعد؟ limite lorsque x tend vers plus l'infini de racine carrée de 8x carré moins 3x plus 1 moins x. الراسين كاري قبليكا موجود في وسط الفونكسيون الكل في الضرب. نجي نقسمو دونك نحط راسين كاري دو x كاري وحده فوا راسين كاري دو 8 moins 3 sur x plus 1 sur x كاري وحده. دونك لهنا في البرودوي نجم الراسين كاري نقسموه. دونك لهنا قسمت الراسين كاري خاطر عندي برودوي. دونك حطيت راسين كاري دو x كاري وحده فوا البارتي الاخرى وحدها وخليت الموان x واحد. لي زيتاب هذوما راهم طبقوهم بنفس الطريقه. اون فوا لقيتو فونكسيون راسين كاري كي حسبنا الليميت في الانفيني نلقاو بلس لانفيني مو لانفيني، لقينا الفورم انترميني هذيك نفس لي زيتاب ما تخافوش. دونك بعد ما قسمنا الراسين كاري لقينا لهنا راسين كاري دو x كاري. شنو هي راسين كاري دو x كاري؟ هي فالور ابسولو دو x وخلينا البقيه الكل كيف. به برشا الحاجه هذه قلتو فيها برشا كلام نتاع ذاك. راسين كاري دو x راهي ماهيش ديما x. راسين كاري دو x نجم تكون x نجم تكون موان x. هي x وقت اللي x تعود بوزيتيف وهي موان x كي تبدا x نيجاتيف. دونك لهنا في ليكزامبل نتاعنا عندي x tend vers plus l'infini دونك x بوزيتيف. في الحاله هذه راسين كاري دو x تقعد x. باغ كونطخ كان جينا نخدموا مثلا ليميت x tend vers moins l'infini الفالور ابسولو دو x تولي موان x. ما تغلطوش فيها ردوا بالكم. دونك شنو نلقاو لهنا؟ نرجعوا معناتها الليميت نتاعنا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini تاع راسين كاري دو 8x carré moins 3x plus 1 moins x. نعوضوا الفالور ابسولو دو x لهنا نعوضوها بالاكس. دونك باش تولي x فوا راسين كاري دو 8 moins 3 sur x plus 1 sur x carré الكل moins x البر. لاحظوا لهنا اللي عندي اون فاكتوريزاسيون.
عندي x مضروبه في الغاسين وعندي الاكس وحدها. دونك نخرج الاكس اون فاكتور. دونك ليتاب الاولى نخرج اكس كاري في وسط الغاسين كاري، نعمل الفورمول نتاعي، نطبق لي فورمول نتاعي خاصه نتاع الغاسين كاري دو اكس، ومن بعد ديك نخرج اكس اون فاكتور ديما هكايا. اون فوا خرجت اكس اون فاكتور كل شيء بريسك وفي. 3 sur x الليميت نتاعها هي 0 خاطر عدد على الانفيني يقال 0. ال 1 sur x كاري الليميت نتاعها 0 خاطر كل عدد على الانفيني هو 0. دونك باش نلقى فينالمون بريسك فينالمون x اللي هي تنفيغ بلس انفيني، 3 sur x تنفيغ 0، ال 1 sur x كاري تنفيغ 0. هذا الكل وقت اللي ليميت دو x quand x تنفيغ بلس انفيني. باش نلقى بلس لانفيني فوا راسين كاري دو 8 موان 0 بلس 0 موان 1 égal بلس لانفيني فوا راسين كاري دو 8 موان 1. دونك بلس لانفيني فوا راسين كاري دو 8 اللي هي عدد بوزيتيف égal بلس لانفيني، وبلس لانفيني نقص منه عدد ديما بلس لانفيني. تلاحظوا ان الفورم انديتيرميني نيكزيست بلو تنحات. دونك سهله برشا. الكا وقت اللي تلقاو فورم انديتيرميني في ليميت quand x tend vers l'infini ta fonction racine carré quand x tend vers l'infini كي تلقاو فورم انديتيرميني ليتاب الاولانيه بالكل تخرجوا ليكس كاري في وسط الغاسين، من بعديك تعملوا فاكتوريزاسيون باغ اكس. فما بلوزيور معناتها ليميت باش يكونوا طون فيغ زيرو خاطر اي عدد على لانفيني ايكال زيرو. هكاك نحات الفورم انديتيرميني. دونك هذايا اول كا. دوزيام كا في l'exemple 2 limite quand x tend vers plus l'infini de racine carrée de 9x carré plus x moins 2 moins 3x كيف باش نلقاو plus l'infini moins l'infini c'est une forme indéterminée. بالله تبعوا مليح في الكا هذايا خاطر هو اصعب من الكا الاول، لكن مش اصعب معناتها هو في خدمه اكثر من الكا الاول، لكن نجموا نفهموه ومش صعيب باش نفهموه اذا كان تفهموا ليكزامبل هذايا وسيرتو تعاودوا تخدموا وحدكم وتعاودوا تخدموا دوطخ اكزامبل. باهي دونك عندي limite quand x tend vers plus l'infini قلنا de racine carrée de 9x carré plus x moins 2 moins 3x. باهي باش نطبقوا لهنا نفس لي زيتاب اللي خدمناهم في الاكزامبل اللي قبله، وانا ندعوكم لهنا بجاه ربي انكم تعملوا بوز للفيديو وتحاولوا تطبقوا نفس لي زيتاب، بعديك ترجعوا للفيديو ومعناتها تكملوا تتبعوا معايا. باهي باش نطبقوا نفس لي زيتاب اللي شفناهم في الاكزامبل نتاع قبيليك. معناتها باش نخرج ليكس كاري في وسط اون فاكتور في وسط الراسين كاري، دونك باش تقعد لي 9. الاكس كي نخرج منه الاكس كاري باش تقعد لي اكس سور اكس كاري، الدو كي نخرج منه الاكس كاري باش تقعد لي 2 سور اكس كاري وموان 3 اكس وحدها. دونك نقسموا الراسين كاري. قبل ما نقسموا الراسين كاري باش نعملوا سامبليفيكاسيون صغيره اكس سور اكس كاري سامبليفيكاسيون باغ اكس هي 1 سور اكس، من بعديك باش نقسموا الراسين كاري. دونك راسين كاري دو اكس كاري تولي وحدها فوا راسين كاري دو 9 بلس 1 سور اكس موان 2 سور اكس كاري وحدها. نعاود خاطر لهنا في وسط الغاسين فما ملتيبليكاسيون فما اكس كاري فوا ان برودوي. دونك في الملتيبليكاسيون في الفوا عندي الحق اني نقسم الغاسين كاري. باهي راسين كاري دو اكس كاري هي فالور ابسولو دو اكس اللي هي لهنا اكس خاطر اكس تنفيغ بلس انفيني فوا راسين كاري دو 9 بلس 1 سور اكس موان 2 سور اكس كاري موان 3 سور موان 3 فوا اكس. كي نتبعوا لي زيتاب اللي عملناهم في الاكزامبل 1 لازمني نخرج لهنا اكس اون فاكتور. دونك كي نخرج x en facteur باش تقعد لي racine carrée de 9 plus 1 sur x moins 2 sur x carré moins 3. باهي x tend vers plus l'infini خاطر ليميت نخدموا فيها quand x tend vers plus l'infini. ال 1 sur x 1 sur l'infini égale à 0 اي عدد على l'infini 0 كيف 2 sur l'infini 0. شنو باش نلقاو؟ باش نلقاو plus l'infini بقات لي 9 ولا racine de 9 البقيه الكل 0 كال 1 sur x و 2 sur x carré زوز 0. دونك تقعد لي جوست racine carré de 9 moins 3. Racine carré de 9 هي 3 3 moins 3 0. نلقاو plus l'infini fois 0. malheureusement نلقاو une forme indéterminée. معناتها الخدمه اللي خدمناها هذه كلها باش نلقاو في الاخر une forme indéterminée. دونك شنو هو الحل؟ دونك كيفاش نحسبوا الليميت في الكا هذايا تاع فونكسيون راسيونيل lorsque x tend vers l'infini. في الاكزامبل الاولاني كي عملنا لي زيتاب اللي عملناهم تويك ما لقيناش فورم انديتيرميني وتحلت المشكل. باغ كونطخ في الاكزامبل هذايا كي تبعنا نفس
لي زيتاب اللي تبعناهم في ليكزامبل 1 نلقاو اون فورم انديتيرميني. في الكا هذايا لازم نبدلوا الخدمه نتاعنا. في الكا هذايا الحل الوحيد لا سول سوليسيون هي ان نضربوا النوميراتور والدينوميناتور نضربوه في الكونجوغي تاع الراسين كاري دو 9 x كاري بلس x موان 2 موان 3 x. واضح؟ دونك نذكر لهنا اللي الكونجوغي دو راسين كاري دو 9 x كاري بلس x موان 2 موان 3 x هي راسين كاري دو 9 x كاري بلس x موان 2 بلس 3 x. دونك اجا نضربوا البسط والمقام في الكونجوغي. دونك باش نلقاو لا فورم هذيك هاوك الكونجوغي هو اللي باللون الاحمر. دونك راسين كاري limite quand x tend vers plus l'infini de racine carrée de 9x carré plus x moins 2 moins 3x تولي limite quand x tend vers plus l'infini ضربت الراسين كاري de x carré plus x moins 2 moins 3x ضربتها في الكونجوغي نتاعها وقسمت في الكونجوغي وقسمت زاده وضربت زاده المقام في الكونجوغي نتاعها. كما شفنا في الفيديو اللي قبل هذا بالكل عددت في الكونجوغي نتاعو هو بطبيعه الحال الفورمule a moins b fois a plus b. Donc a moins b fois a plus b égale a carré moins b carré. De ce fait, racine carrée de 9x carré plus x moins 2 moins 3x fois le conjugué نتاعها باش تولي a au carré معناتها racine carrée de 9x carré plus x moins 2 au carré moins 3x au carré. Le racine carré ينحي le puissance 2 donc باش تولي 9x carré plus x moins 2 و 3x le tout au carré هي 9x au carré simplification par 9x carré تقعد لي x moins 2. donc voilà أول étape ضربت النوميراتور وضربت الدينوميناتور في الكونجوغي نتاع النوميراتور. شنو نلقاو لهنا اون فوا ضربنا لقينا x plus 2 sur racine carrée de 9x carré plus x moins 2 plus 3x وقبلهم بطبيعة الحال limite lorsque x tend vers plus l'infini. باهي دونك أول إيتاب أول مرحلة إني ضربت الفوق وضربت اللوطة في الكونجوغي نتاع النوميراتور نلقاو الفورمة الأخرانية اللي موجودة قدامكم. دوزيام إيتاب باش نخرج x en facteur الفوق واللوطة باش بعديك تصير simplification بيناتهم. باهي الفوق نجم نخرج x en facteur واللوطة باش نخرج x en facteur نعاود نخدم exactement اللي خدمته في l'exemple اللي فات. دونك نخرج x en facteur الفوق نخرج x en facteur الفوق باش تقعد لي 1 plus 2 sur x كي نخرج x carré en facteur في وسط الراسين كاري باش تقعد لي 9 plus x sur x carré moins 2 sur x carré plus 3x وحدها. Donc نلقاو limite lorsque x tend vers plus l'infini الفوق ما يتبدل حتى شيء x fois 1 plus 2 sur x اللوطة نعمل simplification تاع x sur x carré تولي 1 sur x وما نبدل حتى شيء. من بعديك نقسم الراسين كاري اللوطة. donc racine carré de x carré fois 9 plus 1 sur x moins 2 sur x carré نجم نقسم الراسين كاري خاطرو produit donc تولي racine de x carré fois racine carré de 9 plus 1 sur x moins 2 sur x carré وما نمس حتى شيء آخر égal limite lorsque x tend vers plus l'infini الفوق ما نبدل ما نمس حتى شيء الراسين كاري de x carré نحولها ونبدلها valeur absolue de x والvaleur absolue de x هي x وما نمس حتى شيء في البلايص الأخرين. voilà دونك وصلنا للإيتاب هذايا. من بعديك نجي للمقام ونخرج x en facteur كيما خرجناه في النوميراتور. دونك نخرج x في المقام en facteur باش تقعد لي racine carré de 9 plus 1 sur x moins 2 sur x carré plus 3 ونعمل simplification par x باش تقعد لي 1 plus 2 sur x sur racine carré de 9 plus 1 sur x moins 2 sur x carré plus 3 وقبلهم بطبيعة الحال limite lorsque x tend vers plus l'infini. كي نجي نبدل تويكا x بالبلس l'infini باش نلقى 2 sur x معناتها 2 sur l'infini 2 sur plus l'infini tend vers 0 1 sur x tend vers 0 2 sur x carré tend vers 0 finalement باش نلقى 1 sur racine carré de 9 اللي هي 3 plus 3 1 sur 6 نحت لهنا لا فورم انديتيرميني. الحكايه هذه الميثود هذه طويله صحيح لكن ما هيش صعيبه. يمكن التجربه اللي عملناها باش لقينا اون دوزيام فورم انديتيرميني هي اللي خذت لنا برشا وقت. سينو عندك دوكا كي باش تحسب ليميت تاع فونكسيون بالراسين كاري لورسكو x tend vers l'infini. اول كا اون فوا ديما بطبيعه الحال كي نلقاو اون فورم انديتيرميني. دونك اول كا اني نخرج الاكس كاري في وسط الراسين كاري بعديك نخرج x en facteur تتنحى الفورم انديتيرميني. دوزيام كا
كي نجرب نخرج الاكس كاري في وسط الغاسين كاري ونعمل فاكتوريزاسيون وما تتنحاش الفورم انديتيرميني، لازمني نبدل الخدمه. كيفاش نبدل الخدمه؟ نولي نضرب الفوق ونضرب اللوطه في الكونجوغي نتاع النيميراتور، ومن بعديك نطبق نفس لي زيتاب ولا نفس الميثود اللي خدمنا بها في ليكزامبل 1، نخرج اكس اون فاكتور الفوق واللوطه، نعمل سامبليفيكاسيون باغ اكس وهكاك تتنحى لنا الفورم انديتيرميني. وشكرا.